كاملين تكونوا بخير وعلى خير. الاحداث الاخيرة اللي واقعه في الرجاء، وحاليا هادشي اللي واقع في الرجاء ما يمكنش يتسكت عليه وما يمكنش بنادم يبقى ساكت. Vraiment عادل هاله دابا كيخرب في الرجاء كيف ما بغى. ما عرفتش بنادم لاش ساكت، ما عرفتش زعما علاش ساكتين حتى للدرجة وانت كتشوف واحد كيريب فرقه ديالك، فرقه اللي تبنات على ظهر الجمهور، تبنات على ظهر الصبر ديال الجمهور. كتبقى تصبر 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 تصبر، كتصبر في تاريخ فرقتك، في حقك، في القاب كيمشيو لقدامك، وانت كتصبر باش تجمع واحد الفرقة اللي ربما كتقول نحكموها بها. يمكن صبرنا تا وصلنا لذاك المبتغى ديال الفرقة، تجمعات مزيانه، دينا بها ال doublé، OK جاية العصبة كيشد دري صغير كيريبها كاملة، ريبها، ما بقات فرقه، ما بقى لعب، ما بقات تيكي تاكا، ما بقى رباح، ما بقاو القاب، ما بقات هوية، ما بقى مكتب، ما بقات ادارة، ما بقى والو. السيد كيريب فرقه، كيريبها هكاك هكاك بالعاني، كيريب فيها. الاستقالات بالجملة من المكتب، بقيتي بوحدك انت وواحد كتاخذوا في قرارات دري 5 سنين، في عمره 5 سنين ما ياخدهاش، كتريب في الفرقة. النجوم ديال الفرقة اللي كانوا يسواو الملايير كيمشيو فابور. تحيد الاول، ما عرفتيش تتعامل مع المشكل ديال بوزوق، مشى زنيتي، مشى جاي الدور على بالعمري بالكسوت والعديد. الفرقة ما غيبقى فيها حتى واحد، ما غيبقى فيها حتى شي واحد. الوعود الخاويه ديالك بعد ماتش سان داونز غناخذوا قرار كذا اجتماع، ما كاين والو. السيد كيتماطل، السيد ما مش رجاوي، ما بقيتش نقول عليه رجاوي. انا كان رجاوي كنت كنحترمك كرجاوي، انت ماشي رجاوي. اللي ما يبغيش الخير الفرقة ماشي رجاوي، اللي ما يبغيش فرقته ويشوفها كبيرة ماشي رجاوي، وما ينتسبش وما يحصلش ليه الشرف يكون رجاوي. هذيك البطاقة المنخرط ديال 83 87 سير عرف ما دير بها، فهمتي؟ ما واكلاش. حشومه صح، حشومه هادشي اللي كدير في الفرقة اللي انت كتقول كتبغيها. صح راك باقي صغير صح، ما عارفش في التخربيق، راك ما فاهم فيه والو صاحبي. راه فرقه كيريب فيها صاحبي، راه ما غيبقى فيها حتى شي واحد. دابا ولا اللي باغي يمشي نسمح لكم في راسكم وغيمشي. شحال ديال اللعابه يسواو الثمن، وحنا محتاجينهم، حنا محتاجين الفرقة تبقى كاملة. donc انت شنو بديتي كدير؟ دخلتي بواحد السياسة ديال دورتي بك السماسريه. انا ما بغيتش، انا ما يمكنش لي نتهمك واش السماسريه عندهم علاقة بك ولا ما عندهمش علاقة بك، واش انت معاهم ولا كيستغلوا فيك. ما نقدرش ندخل في هادشي، ما عنديش عليه واحد المعطيات صحيحه باش انني نخرج لك face. ولكن كاين شي حوايج اخرين ما الا بغيتي تكسر هذا الاحترام اللي بينك وبين الجمهور راه نقدروا نكسروه وندخلوا معاك في les détails اخرين، ما يعجبكش الحال، والله ما غيعجبك الحال. donc خلينا نحترموك وخلي خلي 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 على الاقل وجهك شوية نقي، واخا ما بقاش نقي. الا كان عندك غير علاش تحشم واخا شوية، سير بحالك، سير بحالك اصاحبي. راه ما يمكنش مصير ديال الامة ديال الشعب كيتنفس شي حاجة سميتها الرجاء تشدو انت في يدك اللي ما عارف ما دير. انت باقي صغير على هادشي اصاحبي، سير بحالك، سير اصاحبي. راه كون كان بحال كيسير كره كاع نمشيو نسيرو تما صاحبي. راه اسهل حاجة نمشي نخلص عامين ديال الخيرات ندخل انا باغي نشد الرجاء، مالك انت تعرف احسن مني. ولكن لا، حنا كنخليو الناس يخدموا، كنخليو اهل الاختصاص يخدموا، اللي يعرف شي حاجة يديرها، اللي ما يعرفش يرجع للور. الا كنتي باغي المصلحة الفرقة، كنتي باغي مصلحة لنفسك، سير اخويا حل لك شي pâtisserie ولا شي لعيبة، سير الله يسهل لك. وبالنسبة للجمعيات، بالنسبة للجمهور جمعيات، هضر اصاحبي، خرج هضر على فرقتك اصاحبي، تحرك، دير شي حركة اصاحبي، ما تبقاش ساكت. انت ضرب طمالك، مناش خايف؟ شكون هو كاع؟ ترى فرقتك هادي اصاحبي، راه ما هضرتيش على شكون يهضر عليها. وكيكعكع في جمهور اصاحبي، في شعب على قدو، كيريب فرقه اصاحبي تبنات بزز باش تبنات. سير اخويا، سير شري لك شي لعبه، سير تلعب بها اصاحبي، سير شري لك شي جوب قصر بها، راك باقي صغير بزاف باش انك تسير اصاحبي. راه ما تقدرش تسير الراجا اصاحبي، راه ماشي اجي وسير الراجا اصاحبي. انت سير رجع شوية الله وشوف شكون كان كيسير الراجا اصاحبي. راه هاد الاخرين وقيله هما اللي هاد الاخرين اللي دازوا هما اللي خلاو. لاي واحد عطاو ذاك الامل والحلم انه يولى رئيس، لانه دازوا رؤساء لا علاقة تامه. واللي يقول اي واحد واللي يقول لك الرجاء سهلا سهلا اللي ناضي ولا فيها رئيس، ولكن لا رجعتي شوية السنوات القديمة تلقى باللي ماشي سهل تكون رئيس ديال الرجاء. خاصك تكون رئيس ديال الرجاء وخاصك تكون كاين والسميه وكلمتك ما تعاودش وتجبد الرجاء من عنق الزجاجة وتخرجها بتليفون. ماشي اجي وسير الرجاء، سير سير حبيبي، سير حلك شي pâtisserie، شي لعيبه، شي salle de jeux، شي تويشيه على قدك، على قد عقلك، على قد تفكيرك. الرجاء راه كبير اصاحبي، الرجاء راه الرجاء العالمي اصاحبي. تا بينك وبين الرجاء، وتا شكون اللي خلاك تدخل النهار الاول اصاحبي؟ النهار الاول ما قبلتوش انا، بغض النظر شي وحدين كيقول لك voilà عائله، ما التسيير ما فيش ولد عائله، ما فيش ظريف، ما فيهش رجاوي، فيه واش قادر، مسؤولية كبيره. واش فك حس المسؤوليه؟ واش انت قادر تدخل على الرجاء؟ الرجاء واش عرفتي الرجاء والمحيط ديالها؟ راه ماشي اجي وسير الرجاء صاحبي، راه المحيط ديال الرجاء يشيبك بوحدو، بلا لعابه، بلا مكشب، بلا طيارات، بلا وطيلات. المحيط يشيبك ديال الرجاء ما كنتيش قادر عليه. مع العلم ان المحيط والله الا هناك بالله حتى واحد ما قال لك شي كلمة كاع. جي في جمع العام انا راه والله هاد الرئاسة ما باغي. واش باقي كدير؟ اش باقي كدير اصاحبي؟ شنو باقي كدير؟ ياك في جمع عام قلتي هاد الرئاسة اصلا ما باغيش. ولكن المشكل ماشي ديالك، المشكل في هذوك اللي كانوا يتصنتوا وكيصفقوا لك وكيقول لك ما باغيش، دري صغير ما باغيش رئاسه، راه انت كتصفق عليه. donc شنو؟